السلام عليكم شيماء. وعليكم السلام. لاباس بخير؟ صافا الحمد لله. الحمد لله، مرحبا بك معنا اليوم. الله يبارك فيك. نعرف براسي شيماء، أنا خولة مهاجر ممبر من لاسوسياسيون اس نتشرف. دي اش هي واحد لاسوسياسيون اللي كتجمع الشباب اللي المستوى د العمر ديالهم طايح شوية. باقيين صغارين و- واللي كيتواجهوا كاينين زعما في مختلف مدن المغرب وخارج المغرب وداخله طبعا. وحنايا كنحاولوا دائما نخدموا على القضايا اللي كتهم الشباب ديال منطقة طنجة تطوان حسيمة، وعلاش لا ان شاء الله المغرب كامل في ان شاء المستقبل. الله. واللي دائما كنحرصوا على التوجيه ديال لي ستوديون بريمير باغ كنظموا دي فواياج humanitaire اللي كنحاولوا اننا نعاونوهم في المدرسة ديالهم، نعاودوا المدارس حاجة بحال هكذا. وف كنظموا دي سواغي دورينتاسيون اس دي او اللي كيكونوا لي باشولي اللي كنحاولوا نوريو لهم المجالات اللي كاينين وشنو زعما المختلف المدارس اللي يقدروا يختاروا منهم. Très bien. وكذلك نشجعوهم على لونتربرونيا بالبروجي ديالنا ايديا. اليوم انتيني كنستضيفوك معنا في هاد البروجي اللي هو كافي استاذ اش. كافي استاذ اش هو واحد الكونسيبت جديد، بحال كنناقشوا فيه قضايا اللي كتهم الشباب مع دي زانترفونون اللي بحالك اللي كيكونوا واصلين وكيبغيو ان شاء الله يبارطاجيو معنا. باقي ما وصلناش بزاف، يلا غاديين. ما شاء الله عليك، تبارك الله عليك. واليوم طبعا الضيفة ديالنا اللي هي نتينا، كتميز تبارك الله عليك تخصصات متعددة، واللي we can call you an entrepreneur, you're a scientist researcher, Yes. you have you're the founder of Salamati. You also won الأورد ديال Arabic Academy Award اللي في قطر. ما شاء الله عليك. You're also a dance teacher. Yes. هادشي كامل. شويه. حيت دابا اوفيت مني شي واحد كيقولها كنحس بها، كنحس بانهم بزاف، مي انا ملي كنعيشهم كيجيوني عادي غير شويه. لا تبارك الله عليك والله. يلا زعما ملي كنا كنوجدوا هاد الابيزود كنقولوا تبارك الله على هاد السيده، زعما هاود هادشي ما نجدك. ما شاء الله عليك. دونك كيف ما قلت، الا قلنا شكون هي شيماء كنقولوا كاع هاد لي بروفيل. بالنسبه لك نتينا، تقدر تعطينا واحد المسيره الدراسيه ديالك؟ شنو قريتي بالنسبه لك من غير هاد لي بروفيل هادو اللي قلت؟ شكون هي شيماء المهداوي for you؟ اوكي دونك جو بونس كو قلتي كلشي. مي اون فات زعما المسيره الدراسيه ديالي انا جو ان باك ساينتيفيك، من موراها درت ليسيستي محمديه لا فاكولتي دي سيونس تكنيك محمديه، فين كنت درت لا بيولوجي. ابري جو في اون ليسانس ان تكنولوجي بيوميديكال، ومن بعد ديك لا بيولوجي ça m'a tellement marqué et tellement عجبني que j'ai décidé de continuer fait et j'ai fait un master à la faculté de médecine et de pharmacie la spécialité biologie du cancer. et d'abord actuellement كنوجد الدكتوراه ديالي في كليه الطب والصيدله بالدار البيضاء على لا بيولوجي دو على لو كونسير لا جينيتيك ديال واحد لو تيب دو كونسير اللي هو لو كونسير دو سان اللي كيقيس لي زانفون ببكتيريا. دونك هذا هو لو باركور ديالي للقرايه. Après, des casquettes à côté, c'est des casquettes que j'ai développées في الكورسوس ديالي. l'entrepreneuriat تعلمتها à travers Enactus ملي كنت في Enactus. دونك ملي كنت كنقرا في لافاك دخلت مع Enactus. Après j'ai été recrutée في le staff en tant que project manager, chef de projet مسيرة مشاريع ديال la région ديال كازا محمدية ستات برشيد. Et donc je gère فيها 30 équipes et plus de 1150 entrepreneurs.
فين كنحاول نخدم معاهم على لي تشالنج ديالهم شنو لي بروجي كيفاش يقدروا يبداو اون ايدي دو بروجي كيفاش شنو هي لونتربرونيا سوسيال نخرج نبدل شويه المايند سيت ديال الناس اللي كيقول انا مثلا جو سوي ساينتيفيك ولا كنقرا لانجينيوري ما عندي ما ندير بلونتربرونيا لا ميم سي tu es scientifique tu es médecin tu es ingénieur tu n'importe quelle autre casquette tu peux faire de l'entrepreneuriat donc قطع هاد الايديا كانت عندك من ديما ولا حتى دخلتي اناكتوس عاد عرفتي بلي لا كتفتح لك المجال بزاف يعني اي واحد يقدر يكون اترافيغ اناكتوس كتعلمت هذا الشيء باسكو انا البروفيل ديالي د القرايه كنت ديت على راسي غير في القرايه ما نكون كنعرف حتى شي حاجه اخرى من غير لا بيولوجي اي بيان سور لا دانس كلاسيك باسكو لا دانس كلاسيك بديتها ملي كانت عندي 4 سنين اي دوكو من 4 سنين وانا جو دانس ابري جي لي ديبلوم ديالي وبديت كنقريتها انايا مي زعما لونتربرونيا سيتي بورمون ان اكتوس اللي علمتني شنو هي المقاومه. شكرا. انا نرجع لك شويه حيت ذكرت لنا واحد الماستر اللي شي حاجه ما كنسمعهاش بزاف اللي التخصص ديالك ديال الكمبيوتر يعني شكون اللي جعلك انك تختار هاد التخصص هذا رغم ان في المغرب ما كنلاحظوش كاين زعما كاين واحد التواجد كبير ديال الريسيرش وهذا الشيء دونك شنو اللي دفعك انك تختار هذا المجال؟ جوج حوايج صراحه دو فاكتور اللي خلاوني نمشي في هذا المجال. الاول سيتي ديجا بعد هذا سي تخصص اللي قليل في المغرب كاينين جوج اللي في المغرب كامل في الرباط وفي كازا دونك زعما ديجا هذا زعما سي ديجا ان بروبليم. ابري اللي شجعني انني نديرو الاول سيتي ان ستاج اللي كنت درت في ليجيبت كنت مشيت مع واحد لورغانيزاسيون اللي هي ايساك ليجيبت وكنت درت ان ستاج مع اون اسوسياسيون ديال لو كونسير et كانوا كيخدموا مع لي زانفون اللي عندهم لو كونسير اي دونك تما دوز 2 موا تعرفت بلوس على لا باثولوجي على لا مالادي تعرفت بلوس على شنو كيعانيو دوك لي زانفون باسكو كتعيش معاهم داكشي باسكو ملي كتسمعها ولا كتشوفها في التلفازه ماشي بحال ملي كتجلس معاهم وكتعيش معاهم داك المعاناه ديالهم اي زعما هاد لي بوين اللي شجعوني اكثر نمشي نقرا نمشي نقلب اي دونك ملي رجعت j'ai pris la spécialité parce que j'avais le choix ma bien l'immunologie et donc j'ai pris ça j'ai pris la biologie du cancer après le deuxième اللي خلاني نمشي في la recherche c'était le stage PFE ديالي العام اللي فات والله سيتي بون دي 2 ans دوز على العام مي اللي درتو في لوبيتال جافي ان ستاج بي اف اللي دوز 6 موا في لوبيتال في ديك 6 موا j'étais en contact مع في لو سيرفيس ديال البيدياتري لونكولوجي هيماتوبيدياتري سي لو كانسير دو سان يعني اللوسيمي وداكشي كامل ديال لي زانفون اي في دوك لي 6 موا اللي عشت فيها في داك لو سيرفيس ça m'a motivé encore plus انه نكمل الدكتوراه ديالي حيت جو فويي كي يا انكور واحد الامل اننا نطوروا هذا المجال سورتو في لا بارتي ثيرابوتيك دابا برا كنقراو ملي كنقراو لي زارتيكل ملي كنشوفوا لي كوندويت ا تونيغ برا راه اي سون بلو ديفلوبي كو في المغرب مي نوبيش كو كاينه واحد لا فونيتر واحد النافذه فين نقدروا نديفلوبيو هذا لو سيكتور اي دونك سي بور سا جو مي سوي دي زعما ما غنمشيش نهرب حتى انايا لبرا ونمشي ندير الدكتوراه ديالي باسكو جو بو لو فير ا ليترونجي ou je développe un truc à l'étranger après je reviens non mais j'ai préféré de commencer ici et d'aller me développer tellement ونعاود نرجع après donc زعما هذا هو الباركور اي لوبجيكتيف اللي حاطه في التطور ديال المغرب وماشي تمشي لبرا ولا كيف ما الاغلبيه ديال لي زيتيدون اكزاكتومون وي طوروا حنايا هنا في المغرب داكشي اللي كاين اي دوكو داكشي علاش خديت لا ريشيرش هنايا في المغرب ميم سي زعما جو كوري لي ديفيكولتي اللي فيها وداكشي كامل ولو مانك دو ماتيريال داكشي كامل كنعيشو زعما كل نهار ولكن ما كنفقدوش الامل كنقولوا زعما حنا غنجربوا اون فا فير دو نوتر ميو نديروا اللي علينا ابري زعما ربي راه غيسر فيها دونك تقدر تقول لي هو الفولنتيرين ورك عاونك بانك تعرف يعني تحدد داكشي اللي بغيتي تكمل فيه الدراسات ديالو في المجال ديالك يس عاوني بزاف زعما سيتي لون دي ريزون اللي خلاني باسكو واحد الوقيته ملي كتوصل سورتو بور تو سبيسياليزي حيت سي ان ماستر دو ريشيرش دونك تو دوا تو سبيسياليزي سورتو في لا سانتي سي با كوم زعما لي زوت سيكتور il faut se spécialiser باش تقدر تمشي sur une bonne base et donc زعما كنت تالفه في الاول جو تروف كي بوكو دو سبيسياليتي كلهم زوينين مي شنو اللي ça va me coller plus donc هاد لو باركور اللي درت ça m'a permis d'apprendre عليا انا فين نقدر نعطي واكتشفت ان زعما واخا هكاك جو سوي لو جور دو بيرسون كي سنسيبل
دونك عمري ما كنت كنتخيل ان ملي غنتحط في ديك لا سيتوياسيون مع دوك لي زونفون بحال هكاك، وسورتو كو لو نومبر دو ديسي كيكون كبير. دونك ايماجين انت كتصاحب مع ان انفون ولا هذا وكي ديسيدي لا قلت ليه راه سي تري ديفيسيل تري ديفيسيل. اكتشفت انه جو سوي اون بيرسون وهكاك اللي كتصبر صباره، يعني حيت عارفه لوبجيكتيف ديالي ديغيغ سي كو غنتقاتل على قبل هذوك لي زونفون، باسكو c'est grâce à ma thèse qu'il y aura beaucoup d'améliorations par rapport à ça. Et donc, je me suis retrouvée moi-même. Je sais que le fait que je trouve les enfants et le fait, même si c'est un travail de recherche à côté, donc j'étudie leur dossier, je connais le patient, etc. Mais le fait que je parce que je connais ce qu'il est en train de vivre, donc je suis plus proche de lui. Ça me touche énormément et ça m'impacte énormément. تبارك الله عليك. انا تعجبت شويه لواحد البوان اللي هي اف اس تي. حنايا زعما ملي كنكونوا دايرين لي سواري دورينتاسيون ديالنا كنلاحظوا بان لي باشوليي ملي كيسمعوا اف اس تي عندهم عليها واحد الصوره سوداء، ولا كيقولوا لا اف اس تي ما عندهاش افاقات كبيره. دونك نتينا وحده اللي دوزتي ليكسبيريونس دوزتي من اف اس تي، شنو كتبغي تنصح هاد التلاميذ؟ اوكي دونك ديجا واحد المعلومه اللي هي مهمه قبل ما نهضروا على لي فيستي، سي كو راه انت هو اللي كتقرر المصير ديالك. راه تكون كتقرا في لافاك، ولا تكون كتقرا في الاخوين، ولا تكون كتقرا في ميريكان، ولا تكون كتقرا ما نعرف اش فين، راه انت اللي كتحدد المصير ديالك. دونك سي با كيسيون ديال فين قريتي، باسكو كاع لي فاكولتي كاع لي زونيفرسيتي عندهم ان بون نيفو، كلهم عندهم كيقراوك بلو ميم نيفو. ابري سي توا كي ديسيد. انا خريجه لي فيستي، جي اتودي 3 ans تما. بالعكس سي فري كو في الاول ملي كتشد الباك كنمشيو بديك المايند سيت لا لافاك كاينه، لافاك كاينين لي زيكول وكاينين لي زيكول بريفي وكاينه لافاك دو، الوغ كو فهمتي زعما كلهم بحال بحال. راه شوف انت شنو باغي وانت كيفاش غتحدد المسار ديالك. واش غتقرا غتمشي غتبقى تقرا وصافي تسد على راسك، ولا غتقرا وغتعلم شي حاجه اكوتي. راه انا قراو معايا راه اون ايتي 250 في الاول. دوك لي 250 راه ماشي كاملين وصلوا لداكشي اللي زعما tu te dis c'est le parcours le meilleur parcours ليهم. كاين فيهم اللي الى شوازي بحال انا ان باركور كي اونيك، c'est-à-dire كنقلب على راسي كنتعلم اكوتي. je cherche d'autres secteurs à part le secteur ديالي. je m'épanouis في les études ديالي و en même temps في البارا يونيفرسيتي. وكاينين شي وحدين اللي سدوا على راسهم في القرايه وخداو لو باركور ستاندار ديال قراو 5 سنين وتخرجوا مشاو خدموا في لابوراتوار بحالهم بحال الناس. دونك سي سا لا ديفيرونس، سي toi qui fais la différence ما بينك وما بين une autre personne. سي با فين قريتي ولا فين راك. جو كوني دي بيرسون اللي قراو ما نعرف فين وزعما كي مي بارل توجور كيقولوا لي زعما واو كون درنا لي فيستي كون حسنا من داك التماره اللي ضربنا وابخي ما طفرناش ولا ابخي ما درناش داكشي اللي كان عاجبنا نديروه باسكو تبعنا دوك الوجهيات ولا تبعنا ديك ليماج اللي كتعطى واللي كتعطى على الشعاع على الحاجه. الوغ كو راه كلشي كاع لي باركور مزيانين. شوف انت شنو بغيتي وكيفاش غتبني لو باركور ديالك. سا ديبون دو توا با دو ليكول ولا فين قريتي اكسترا. كلهم كيعطيوك دي كور وخاصك تمشي تحفظ وتجي دوز اكزام. راه سي لو ميم سيستيم. وي والله لا عندك الحق. وهذه هي الايديا اللي دائما حنا كنحاولوا نوصلوها لي باشولي من خلال لي سواري دورينتاسيون ديالنا. وكنشكرك بزاف على هذه الكلمه، دونك زدتي عاونتي فيها التلاميذ. Je veux répondre à Nora. Elle a dit au niveau d'admissibilité et d'opportunité, ça change entre une fac et une école top. Je suis désolée, mais j'ai حضرت des entretiens d'embauche et je vais pas donner le nom des écoles, mais كيجي واحد من la fac ou كيجي واحد من une école بجوجهم زعما ils ont le même parcours, deux diplômes qui sont différents parce que واحد من la fac ولا واحد من une école. et هذاك la fac غيتخاد وداك ديال l'école ما يتخادش. ماشي pour le niveau d'études, ماشي pour القرايه اللي قرا، mais شنو qu'est-ce qu'il a appris durant son parcours. parce que malheureusement au Maroc on n'apprend pas beaucoup de skills à part la théorie. On n'apprend pas des skills qui sont très spécifiques. La communication, c'est ça, c'est علاش كياخذوا parfois les écoles
et qui ما كياخدوش les facs parce que c'est vrai que كاينين des écoles اللي مثلا عندهم داكشي ديال la communication داكشي ديال Oui, les exactement. quelques voilà le para universitaire inclus في القرايه etc. donc داكشي c'est des critères اللي ما كتلقاهمش بزاف في les facs. par contre كتلقى parfois شي واحد في une école ما كيستغلش هذوك les moyens اللي عاطينو ليهم واحد في لا فاك استغل داكشي كامل ديال البارا universitaire ديال skills etc. Donc, ça dépend de ton profil, كيف ما قلتها pas du diplôme parce que كاملين كنشدو كرتونه في الاخر اللي مكتوبه فيها سميت لو ديبلوم ديالك ما فيه لا نوت لا حتى شي حاجه. ابخي انت كيفاش طورتي راسك واش زدتي دي فورماسيون ا كوتي parce que des formations à côté ça compte واش تعلمتي شي حاجه في le parcours à côté de tes études. Donc ça c'est un avis qui est personnel et sur la base des expériences que j'ai eues, j'ai vu beaucoup de profils durant mon cursus, j'ai vu beaucoup d'entretiens d'embauche et je sais comment les entreprises actuellement ils réfléchissent. ما بقاوش بحال شحال هادي qui embauchent le diplôme ديالك. Mais d'abord c'est fini. D'abord واش quand il va t'embaucher, est-ce que tu vas lui faire gagner de l'argent ou pas? Et gagner de l'argent, c'est égal forte personnalité, bonne communication, bonne gestion d'équipe, bonne gestion de projet. Oui, هادشي exactement. زعما بالنسبه لي c'était juste pour répondre à Nora. Oui, Qu'elle a bien dit sûr. l'admissibilité d'opportunités. Les opportunités là tu te les crées toi. C'est vrai que كتلقى مثلا une école كتجيب لك des partenariats ولا هذا mais راه كاين اللي ما كيستغلش داكشي. Oui, exactement. دونك غنتقل بك شويه الكلوب اناكتوس اللي انضميتي له ملي كنتي في اف اس تي واللي اكتشفتي الشغف ديالك مع l'entrepreneuriat. دونك عاودنا على your experience مع اناكتوس وكيفاش it helped you launch your own projects باش فهمتي تفتح لك ديك ليسبري ديال l'entrepreneuriat. Alors, زعما كيفاش داكشي اللي درت في my entrepreneurship journey نفعتني دابا سي صح. Yes, exactly. اوكي نفعتك when you launched l'application ديالك. اوكي نفعتني باسكو بيان سور if you don't know how to manage a project راه ما يمكنش تعرف كيفاش تطلع ان بروجي على باز. نفعتني aussi بلي فورماسيون باسكو pour trouver une idée de projet il faut pas c'est pas juste une idée طاحت عليك تفاحه وصافي لقيتي فكره mais c'est tout un process à côté qui fait que tu trouves داك l'idée de projet ديالك. donc هذاك le process راه tu vas pas l'apprendre sur n'importe où. Il faut vraiment de l'accompagnement pour le faire. Et donc, Enactus, elle offre de l'accompagnement. Elle m'a offert de l'accompagnement. Et donc, ça m'a permis de lancer le projet. داكور دونك هضرنا شويه اكثر على البروجي ديالك سلامتي على هاد لابليكاسيون. كيفاش جاتك الايديا انك تبدا هاد لابليكاسيون وشنو اللي حفزك باش تخدم عليها؟ D'accord. Donc, les hafzni, c'était surtout, Anna, je suis le domaine de la santé, j'ai toujours voulu contribuer au changement. J'ai voulu, Ananine, améliorer le système de santé en quelque sorte. Et c'est pour ça que j'avais pensé à Salamati. C'était Qatar quand j'étais dit que la compétition. Bien sûr, ça m'a pris un peu de temps. D'abord, actuellement, on est en train de développer la plateforme, de voir un peu qu'est-ce qu'on peut faire avec. Et donc voilà, l'objectif essentiel, c'était d'améliorer, de contribuer à l'amélioration du système de santé. داكور ميرسي. دونك Arab Innovation Academy هي واحد الكومبيتيسيون اللي كتنظم كل عام في قطر واللي كيشاركوا فيها أكثر من 200 بارتيسيبون. يعني تقدر تعطينا واحد الفكرة عليها بالنسبة للمتتبعين ديالنا اللي ما عندهمش واحد الفكرة واضحة عليها؟ Ok, donc Arab Innovation Academy, c'est une compétition qui est في قطر اللي كدار كل عام. كيكونوا فيها des personnes de la Silicon Valley, كيكونوا فيها des entrepreneurs من les pays du Golfe. Et les participants كيكونوا 200 participants من العالم العربي كامل plus la Russie et l'Inde. Et donc voilà كيكونوا فيها 30 pays. Si je me trompe pas, mais en tout cas qui connaissent plusieurs profils et faire les profils qui connaissent des gens qui sont des marketeurs, des gens qui sont des développeurs, des gens qui sont des gestionnaires de projets, même des profils qui sont différents. Bien sûr, quand tu pars là-bas, tu dois développer ton équipe,
tu dois développer suivre toutes les formations. ملي كتمشي ما كديش معاك ليكيب كدي معاك انت راسك والى عندك ايدي دو بروجي اي كيبدا سي كومبيتيسيون كونتر لا مونتر سي ان تشالنج كيبداو دي تشالنج النهار الاول سي كيحطونا كاملين في واحد لاصال كيعطيونا ورقه بيضاء خصنا نكتبوا فيها اون ان مو سي كوا لو بروجي اي دو ريكروتي لي جون دوك كتولي بحال اون انتربريز يو هانت هيدز كيبدا يبان لك كل واحد ملي كيبريزونتي راسو واش غي يفا ماتشي مع لو بروجي ديالك ou pas. Et bien sûr, en fin de journée, كنا بدينا 100 et quelques projets et كنا سالينا 45 في النهار الاول. Après 45 اللي مع الخمسة د العشية كانت عندنا اون ليست ديال 5 د الناس في لو بروجي ديالك. هذا هو لو تشالنج. كي ابوندونيو الايدياز ديالهم وكينضموا كاين اللي كابوندونيو الايدياز ديالهم اكزاكتومون كاين اللي ما كيبقاش اون ايكيب دونك كينضم لدوطخ ايكيب. Ensuite à la fin زعما après 10 ايام on s'est retrouvé 10 personnes 10 projets ils ont participé à la finale ou après dites le بطولة dites البطولة كان الاحساس ديالك كونك زعما امراه مغربيه واللي يعني كاين 200 ولا اكثر ديال لي بارتيسيبون كنت انتينا هي اللي ربحتي وشرفتي المغرب زعما شنو كان الاحساس ديالك؟ الصراحه احساس عرفتي باقي عندي واحد لا فيديو اللي لقيتها غير هادي واحد 3 جوغ كانت 5 minutes قبل ما يانونسيو لي ريزولطا اللي تواز لايك عرفتي واحد الاحساس دابا اون فات تكسبليك في الاول حنا مشينا 12 المغربي في دوك 12 المغربي انايا الهدف ديالي في الاول كان هو ان واحد فينا خاصو يطلع البوديوم ويربح في الاخر سيتي سا لوبجيكتيف او بوين كو ميم سي تفرق باسكو في ليكيب خاص يكونوا ديفيرونت ناسيوناليتي دونك دوك المغاربه ما قدرناش نجمعوا في اون سول ايكيب دوكو واخا تفرقنا في دي بروجي ديفيرون كتلقى واحد كيشجع الاخر واحد كيمشي يعاون الاخر كانت بيناتنا واحد لا ريلاسيون واعره بزاف ابري مني بقينا توب 10 بقيت انا جيتي شيف ديكيب وبقى واحد مغربي كان مع واحد ليكيب ديال واحد الفلسطينيه دوكو دابا ولعنا اوبجيكتيف واحد اخر سيتي يا انا يا ديك ليكيب واخا ديال الفلسطينيه مي معاها مغربي دونك فهمتي لا بحال ديك ليكيب بحال المغرب هذا سيتي لوبجيكتيف ابري مني بقينا في الاخر اللي بداو كي انونسيو لي 3 بروميي بروجي ما زعما تما فين دار لو ستريس بزاف علاش باسكو كانوا بليزيور بري وبداو كيعيطوا لي زوطر ايكيب وانا البروجي ديالي ما عيطوا لي حتى شي بري صافي مشى قلبي سكت صافي جلست واحد الوقيته عمرنا ما نسى واحد اللقطه راني عندي واحد جالسه وكنقول زعما علاش يعني تجي بيان بريزونتي لو بروجي زوين اي ان بلوس زعما جو مغابيل كو واحد لي دوز ايكيب كانوا الموراي بغاو بريزونتي وكنت نمشي لي تواليت وكنت سمعتهم كيهضروا كيقولوا كوم كوا ناري دابا صافي هي مني بريزونطاتي بلا ما نطلعوا من موراها راه صافي راه باينه هي اللي غديها حيت عرفتي كيفاش بريزونطيت كنت قاتل كان بريزونطي ديك انا والله الا انا اللي غنديها حتى شي واحد ما غيديها زعما حسيت براسي كنت قاتل او بون كو طلعت بريزونطيت بتكشيطه وبالدغابو تيلمون زعما جون مافي ستي زعما بوغ موا صافي انايا المغاربه الاخرين كيبانوا لي انا هي الامل ديالهم هما كانوا واقفين قدامي وانا كنبريزونطي واقفين مجموعين وكيشجعوا فيا يعني كتحس براسك الحرب اي لو دوزيام بوين اللي شجعني اكثر سيتي لا مونطاليتي باسكو كانوا بزاف ديال الناس عندهم دو فو ايدي على المغاربه وي اي سا جو ديتيست دونك بور موا سيتي جو دوفي شانجي هاد المايند سيت اي في الاخر ابخي ملي بداو كي انونسيو لي بري كيعيطوا لي زوطر ايكيب صافي انا صافي عيني تغرغروا غنبدا نبكي نقول زعما بون ما كتبش حتى بداو لي بري عيطوا لو بروميي بري كنسمع البروج عندي دابا نبوبلي لا فيديو اليوم الله يعافيك مزيان عرفتي انا نط جاو كلشي المغاربه كانت 12 يوم جاو كاملين هجموا عليا وكاملين كيلقوا فيا وبوكو هزوني وطلعوني فوق راسي نازلين بحال العماريه تلمو واحد الفرحه عرفتي كتخلطوا عليك المشاعر ما كتعرفوش واش تبكي واش تضحك واش تفرح واش تخلع واش ما فهمتش المهم واحد الاحساس واعر بزاف كلشي فرح لينا باسكو كلشي بغاو المغاربه تمايا حيت تعاملنا مع الناس بزاف مزيان بالعكس ما كانش عندنا ديك القضيه ديال سي فري سيتي اون كومبيتيسيون مي كوميم كتلقاني مثلا انا كنعاون اون اوتر ايكيب في شي حاجه اللي حصلات فيها كنحاول
tu vois, mais c'est une compétition, mais quand même qui prend des الأخوة بيناتنا, parce que c'est ça l'objectif à la fin. Et Oui. alhamdoulilah, مني ربحت, c'était un honneur pour moi. Parce que non seulement je représentais ma personne, اللي هي شيماء المهداوي, mais je représentais le pays, drapeau maghrébi, je représentais les jeunes marocains, je représentais la femme marocaine. Et pour moi, c'était un vrai succès. ذكرتي لي هاد لافام ماروكان. عندي لك واحد الكيستيون، هي كنلاحظوا في المغرب، ولا ما خفتي نقول في العالم كامل، يعني كيكونوا الرجال شويه حاضرين اكثر في هاد المجال ديال لوتربرونيا اكثر من النساء. زعما انت بهاد ليكسبيريونس ديالك اللي دوزتي، واش كتشوف بلي هادشي بدا كيتبدل دابا مع هاد الوقت اللي حنايا فيه، ولا زعما شنو الايديا ديالك في هاد النقطه هادي؟ جو دي كو دابا بدينا كنبدلوا شويه المايند سيت، كنشوفوا الحضور ديال لا فام بلوس بزاف ديال لي سيكتور اللي ما كانش حاضره فيهم قبل سكي تو طافي زعما سكي بيان. كنشوفوا ان ولات المهم ميم سي ولات اونتر بارونتيز اون توندونس دو سوبورتي لا فام دو فير دي شوز بور لا فام اكسيتيرا، طون ميو سا نوز ارانج زعما، طون ميو مزيان ماشي مشكل. ليك بغيتو غير تردوها توندونس زعما حنا اون سوبورت لا ماشي مشكل، طون زعما كوني بيان اوني بيان. اي الحمد لله زعما اون فوا واحد المايند سيت بدا كيتبدل، ما بقاتش ديك لا فام ديال انها الكوزينه الدار داك ليتيكيت اللي كانت حطات عليها قبل، مي بالعكس ولات لا فام ال جير des entreprises, parce qu'elle gère carrément des gouvernements, elle gère tout un pays, quelques pays, les pays scandinaves, la Finlande, la Suède, et ça, ils sont gérés par des femmes. Et donc, alhamdoulilah, on est en train de se développer de le côté. Et je me dis que maintenant mieux. Il a كل وحده فينا en tant que femme كتبدل à sa manière هذاك غير لو سيركل ديالها راه غنقدروا نبدلوا العالم. وي عندك الحق. دونك دابا غادي ندوز لك لواحد المجال اللي عزيز عليك بزاف، اللي هو الفواياج. يعني انتينا سافرتي بزاف في هذاك نقولوا لي زوبورتينيتي اللي تفتحوا لك مع الفالنتيرين لايف. سوري مشات كونيكسيون. يس واش صافي دابا مزيان. واش كنتي نتينا you traveled before، او لا حتى الفالنتيرين لايف هي اللي فتحت لك هذا المجال انك تبدا تسافر وتبدا تكون عندك بصراحه في الاول كنت باغا نسافر لبرا، ما كنتش زعمت. كنت ديك الساعه باقا ما فهمتي ما تيقاش اني نقدر نسافر بوحدي برا او با، باسكو ولفت سواء كنسافر في المغرب مع مي بارون، الا سافرت كاع من بعد كنمشي مع مي بارون. Du coup, c'était un challenge pour moi d'aller la première fois à l'étranger, وما كنتش باغا نهز صافي ونمشي بوحدي. Et ملي شفت ايسيك ولقيت اون اوبورتونيتي مع ايسيك سا مارونجي، باسكو هما كيلقاو لك ليبرجمون، دونك tu es sûr انك ما تبقايش كدوري غتمشي لواحد البلاصه تباتي فيها. Et à côté, bien sûr, tu paies les frais normal de الطيارة ou les frais de dossier. Et ملي كتمشي تما كيعطيوك une opportunité de volontaire. Donc pour moi, ça m'arrange. منها غنمشي نتعلم شي حاجة غنستافد. Voilà, منها je suis bien encadrée. Et bien sûr داك لو فواياج عمرني ما نساه، باسكو اون فوا بابا وماما قلت لهم راني غنمشي للبرازيل، بابا مشى كيقلب على كاع لي فيديو ديال الاجرام ديال البرازيل، صيفطهم لي في واتساب واحد الليل، وحده من مورا وحده ديال من مشي يقنعني ما تمشيش ديال البرازيل. هما كي لي فافيلاز اللي كيتقاتلوا هنا، اللي كيطلعوا الطوبيس وقت، المهم كاع لي فيديو اللي تقدر تخيلي ديال الاجرام صيفطهم ليا باش نقتنع ما نمشيش. واخا هكاك زعما بوغ موا دونك الاحساس ديالي كان كيقول لي انه راه هادشي غير دي ستيريوتايب. اي سي فري كون شي بارتي جي ديكوفيرت هادشي كامل سي دي ستيريوتايب، داكشي خطا ماشي بصح. راه كيف ما كتخرج في كازا و تو بور انه يغريسي، وكراك غتخرج تمايا وغتحضي راسك. سي اكزاكتومون المغرب عنده نفس الصوره في دول اخرى كيقولوا لا ويلي لا يوريك الناس كيتحابهم علينا راه شي حوايج انا راه كنبقى غير كنشوف. ماشي انا دونك شحال زعما how many countries did you visit، وشنو هي اكثر حاجه اللي ماركاتك في هاد لي فواياج ديالك اللي سافرتي فيهم؟ دابا 10 countries اللي سافرت ليهم. تقريبا كاملين صراحه ماشي بزاف،
زعما جو دي كو عرفتي علاش ماشي بزاف باسكو جو مي دي كو كانوا دي زوبورتونيتي اللي جاو ديال نسافر مي ما كنتش كنقدر فوت دونغاجمون هنا في المغرب اكسيتيرا مي او توتال سيتان وباقا ان شاء الله باغا زعما عندي واحد لي غاف اون تيرم دو فواياج اللي باغا نحققهم اي تقريبا كاملين ايزيتي افيك دي زوبورتونيتي جو بونس جوج اللي كانوا فواياج نورمال لي زوت سيتي دي زوبورتونيتي اي اللي ماركاني ce qui m'a marqué le plus c'est هاد التريك ديال لي ستيريوتيب ديال انه فيما كتمشي كتلقى ان الناس عندهم واحد الفكره غلطه على المغرب وعلى المغاربه اي دونك سام ديك الساعه هي اللي كتشجعني اكثر انه اشاك فوا نمشي لشي بلاصه ندي معايا سواء اللباس مغربي ولا ماكله مغربيه ولا ندي معايا اون بريزونطاسيون باش نقول لهم الناس راه والله الا حنايا حنا ماشي هكاك حنا كيفاش دايرين دونك اي سي ان تريك كي مي مارك سي كو راه واخا هكاك راه كاينين شي بلدان اللي بعاد علينا ما عارفين حتى المغرب فين جا اصلا فين جا في الكره الارضيه دونك بعدا البرازيل بزاف منهم ما كانوش عارفين المغرب فين جا بالنسبه لي او اللي كان المشكله اللي كانوا عارفين كيسحاب لهم ان حنا باقي كنتساراو في الجبل الوغ قلت لهم انا الجبل براسي كنمشي انايا كي توريست كنتصور معاه في البحر دونك اوكي هنايا زعما من غير يعني السفر بزاف كنشوفوا في الانستغرام ديالك واحد الحاجه اللي very very marking هي الكلاسيكال دانس يعني عاودنا على التجربه ديالك كيفاش بديتي في هذه الموهبه واتت الهوايه طبعا موهبه وكيفاش يعني كملتي فيها عملتي منها ان كارير وتوليتي بروفيسور اوكي الوغ انا بديت الاج دو 4 ans كيف اي بنيته صغيره اللي ملي كتوصل لداك لاج انا كتعلم تمشى كتبدا في الدار الدور وتنقز وتفرج في لي برينسيس وفهمتي احنا كاملين دزنا من هذا البوان اند مي بارون ايزون فيو فيا شي حاجه ديال اني كنتحرك اي جو فير كيلكو شوز اي سو دي بوت مي ان دانس سكول حطوني في اون ايكول دو دانس كلاسيك جي كومونسي ديك الساعه اي بدات كتبان واحد ان امور انفير سا et du coup j'ai jamais arrêté pour moi c'était بحال دي كور اللي عاوني بزاف سي ماما باسكو ماما كانت عندها لا ديسيبلين ستادير هي استاذه دونك اوتوماتيكمون جو ليس ايماجيني عندها لا ديسيبلين كانت بالنسبه لها لي كور ديال لا دانس بحال لي كور ديال المدرسه دونك خاصني نمشي ليهم ما نغيبش ليهم اكسيتيرا et c'était vraiment strict c'est-à-dire les mercredis les samedis c'est cours de danse ما فيهاش نبقى نبكي فيا النعاس جو فو دورمير داك الفشوش ما كاين سي لي كور et j'ai pas arrêté après on a déménagé كملت في كازا j'ai eu mes diplômes j'étais parmi les jeunes les plus jeunes qui ont eu leur diplôme في la danse et une fois j'ai eu l'âge de 18 ans j'ai commencé parce que avant je l'ai eu à l'âge de 17 ans j'ai eu mes diplômes et dit que ça je pouvais pas enseigner légalement parce que légalement tu dois avoir l'âge de 18 ans etc. donc ce que je faisais c'est que j'accompagnais d'autres profs de danse اللي كانوا صحاباتي اللي كانوا معايا في les cours de danse mais كبر مني هما اللي ديجا كيقريو je les accompagnais في les cours ديالهم c'est-à-dire que كناخذ من عندهم des cours كنقراهم parfois etc. une fois j'ai fait 18 ans dit que ça j'ai commencé في des conservatoires après في des écoles et d'abord inchallah je compte d'ici 2 ans ou 3 ans ouvrir ma propre école c'était un projet ديال هذا العام mais avec tout هادشي كامل اللي وقع etc. ça m'a donné un peu le temps de réfléchir j'ai besoin un peu de temps pour avoir une école fixe انك خصك تمشي ليها وتجي ليها وداكشي كامل دونك انتينا يعني عندك your own project في نفس الوقت you're a scientist researcher وفي نفس الوقت ما شاء الله عليك you're a dance teacher دونك how do you manage your time عاودنا على النهار ديالك كيفاش كدوزوه كيفاش كتقدر يعني توفق بين هاد الجوج الاشياء انا my days are crazy days ما فريمون شتي في هاد الكونفينمون جو me suis calmée بزاف ولات عندي الحياه سهله في هاد الكونفينمون شويه بلو سهله بالنسبه لي زعما انه كتكون عندي الخدمه جوغ لا جورني مي ماشي على ديبلاسمون داكشي كامل سا مارونج مي زعما الايام العاديه ديالي جو لي باسي durant la matinée je le passe في لو سيرفيس الصباح كامل وانا في لوبيتال العشيه سورمون كيكون عندي ان ايفينمون ولا كتكون عندي شي خدمه في اناكتوس لو سوار سي لي كور دو دانس سوا سي موا اللي كيقري سوا انايا كناخذ دي كور دونك سي زعما سا سي اون جورني تيب ديالي
Après, c'est شيماء قلت une boule d'énergie. Après زعما كيفاش كنقدر نوفق بيناتهم. سي سورتو انني جيم سكو جو في بحال دابا خدمتي في انافيس ما كنعتبرهاش الخدمه ديال البيرو ديال انا خصني نمشي نجلس في البيرو ونخدم اكسيتيرا. سي ان ترافاي دو بارطاج d'accompagnement et c'est un truc que j'adore. J'adore partager, j'adore accompagner. بالعكس انا زعما يا دي جون كاريمون كيجيو عندي في انستغرام بارفو ما كنعرفهمش كاع كيجيو عندي شيماء راه بغيت شي حاجه ما عرفت شي حاجه كنقول لهم ليتس جو نتلاقاو ونجلسوا كنتلاقاو واخا عمرني ما تلاقي زعما عمرني ما شفتو اجي مرحبا كنتلاقاهم نجلس معاهم ونعطيهم اون دومي جورني جي با دو بروبليم مي بور موا لوبجيكتيف سي كو في لا فان جورني ولا في لا فان ديال ديك لا رونكونتر يمشي ديك لا بيرسون عارف باسكو انايا ما كرهتش شكون شحال هادي لقيت دي بيرسون كوم سا مالوغوزمون كاينين بزاف ديال الناس كي نو زونتور كي سون ماشي ايغويست مي اللي كتلقاهم المعلومه كيخبيوها عندهم ما عندهمش داك الحس ديال لو بارطاج اكسيتيرا. اي دونك سا سي ان تريك اللي ما خاصش يبقى بالعكس يو نيد تو هيلب بيبل كيف ما نتايا بديتي ان جيناج وتقاتلتي راه واحد اخر حتى هو خاصو يوصل داكشي اللي بغا راه كاملين غنوصلوا راه خاص غير كيفاش غتوصل هذا هو زعما الهدف. Et donc زعما c'est une journée type ديالي mais je dis زعما I have a crazy life a crazy زعما week crazy days زعما صحابي اللي قراب مني هما اللي يحسوا بيا بزاف حيت ملي كيعيشوا معايا نهار كيمشيو من فوق كيوصلوا للدار كينعسوا كيفاش ما صحينا exhausted عييتينا alors que non moi je suis comme ça je suis active كيجيني نتحرك let's go يلا نديروا هاد لاكتيفيتي يلا ماشي مشكل شنو خاصنا نلقاو داكشي اللي خاصنا. Et donc c'est un truc que j'adore et alhamdoulilah je me dis alhamdoulilah يا ربي تخليني في هاد الانرجي وما نعياش حيت عرفت نغلط لواحد لسقت لي بغير عيا مي بور لو مومون عندي اون انرجي كنستغلها في شي حاجه مزيانه سي ليسونسيال. مي نتمناو اي واحد فينا يكون ياخذك كوم اكزامبل يبقى يستغل الوقت ديالو هاد الانرجي ديالو اللي عنده خصوصا ملي كتجي البارطاج حنا مثلا بحال ملي كنساليو شي ايفينمون اولا شي فواياج هومانيتير داك الاحساس ديال انك عاونتي واحد لا بيرسون اخرى وما كتسنى منها حتى شي مقابل وي يعني سي سا ما كيعوض حتى شي احساس اخر وهذاك اللي كيدفعك عاوتاني تخدم مره اخرى حنا نتبارطاجي سي داك الكلمه اللي كتسمع في الاخر ديال الله يرحم الوالدين ولا tu fais un truc tu t'attends pas à ce que غيرجع ابخي هو اللي كيخلي لا ديفيرونس وانك كتنعس مرتاح بالليل كتنعس وانت كتقول الله الله انا مرتاح. دونك كما كنلاحظوا انت شيماء you're TEDx speaker و you speaker وكتقول واحد الكلمه بزاف اللي هي يد وحده ما كتصفقش. هضرنا على الاكسبيرينس ديالك مع التيم ورك وكيفاش التيم ورك از امبورطانت زعما واخا واحد انتربرونور وغادي زعما كيشوف بانه يبدا هيز اون بروجيكت زعما التيم ورك كيفاش يقدر يعاونك باش ديفلوبي الايديا ديالك اكثر. انا بالنسبه لي راه قلتيها انت يد وحده ما كتصفقش. تيم ورك از ريلي امبورطانت زعما ما يمكنش تكري لا فالور ولا دير شي حاجه الا ما تعاونتيش مع دوطخ بيرسون. سي تري تري امبورطون باسكو كل واحد عنده لابور ديالو في لو بروجي ولا في داكشي اللي غتخدموا فيه كل واحد كيزيد واحد لا فالور شي حاجه اللي ديفيرونت على الاخرين. بحال دابا انا بالنسبه ليا زعما جو بو با ترافاي سان ايكيب سي امبوسيبل كو جو ترافاي سولو. بالنسبه ليا ديما جو شيرش دي بيرسون اللي يقدروا يعاونوني اي نبارطاجي معاهم الخدمه ديالي ونديسكوتيو ونتناقشوا وشنو هما لي واتس غود واتس باد. هذه زعما سي ان تريك كي تري تري امبورطون دونك بور ما تيم ورك از ريلي امبورطانت. حتى الفولنتيرين ورك كيعاونك انك كيفاش يعني تتعامل مع التيم وركينج كيفاش تتعامل مع ناس اخرين ديفلوبي ايدياز توغذر حيت طبعا بعض المرات كتكون عندك واحد الفكره وكيجي واحد لا بيرسون اخر كتكمل لك الفكره ديالك وكيكون زعما واحد هذاك اللي يحسن بزاف. exactly yes. اوكي دونك ندوزو لواحد الاكسبيريونس نتينا عشتيها اللي في الرحله ديالك عاودتي باللي كيفاش ما خرجت لكش الفيزا حتى لاخر نهار
ديال وكيفاش قطر. لقيتي وي وكيفاش ما لقيتيش السمية ديالك في لا ليست ديال الطيارة؟ يعني وقعوا لك بزاف ديال الحاجات، وكان انسان اخر غادي يقول وصفي ما كتبش المكتب، دونك مكتب لي تنرجع بحالي للدار ولا شي حاجه. يعني انت شنو هي ديك لا موتيفاسيون اللي خلاتك دائما كتقول لا خاصني نكمل، خاصني نوصل لداكشي اللي بغيتو؟ كاين واحد الحاجه اللي زعما انا كتعجبني هي تراي هارد. ديما كنبقى نحاول حتى اللوب حتى صافي ما كيبقاش عندي صافي ما عندي ما ندير ديك الساعه صافي سي فيني. حاولت درت جميع داكشي كتبقى تخيل باش انه نوصل لداكشي. الوغ انا الفيزا ديال قطر كنت وفات كنت نورمالمون عرفت انني غنمشي لقطر ان موا قبل ما نمشي. داكوغ. صافي كو الوراق وداكشي كامل سا ابخي ان بو دو طون. مي انا عاوتاني قبل من قطر كنت ديجا جافي بريفو وقطعت لي بيي وكلشي ديال ان فواياج في راس العام مع دي زامي ا موا في لوروب. دوكو داكوغ. كنا دايرين كوم كوا غنديرو اون بوتيت تورني في لوروب في راس العام. صافي ملي قلت لهم راه كاينه قطر راه كاينه في راس العام. قطر سي لو 1 جانفي دونك مع راس العام. قلت لهم شنو هذا انا دابا حنا كنا تلاقينا لو 4 جوغ افون. قلت لهم انا اون فوا لو بروميير خاصني نمشي بحالي يعني ما نكملش معكم لا طورني. صافي اتفقنا على هذا الاساس. دوكو مشيت درت لاسبان نهار. فرنسا نهار. ليطالي نهار. درنا ان فيت قصرنا لو بروغرام ديالنا باش انا جو بروفيت او ماكسيموم. مي زامي ايزون اسيي يقادوا لو بروغرام على حسابي. اي دونك مشينا درنا هاد لي 3 بيي اون ستي كريزي انك باش دير 3 بيي في لوروب في نهار زوج جزر. سيتي جزر مي ات واز سو فان. لو ديرنيي جور اللي هو كان في ليطالي خرجت لي الفيزا. عيطوا ليا قالوا لي كوم كوا راه فوالا راه خرجت الفيزا. واخا الفيزا خرجت اليوم. بعد باي ذا واي انا ملي وصلت لفرنسا وكانت الفيزا باقا ما خرجت صافي بديت كنفقد الامل. بديت كنقول صافي راه ما غنمشيش لقطر. زعما جي كومونسي ا انفي ديك ليدي ديال قطر من راسي. سورتو كو ملي صيفط ايميل وما جاوبونيش صافي قلت سي بون. في لو تروازيام جور عيطوا لي قالوا لي الفيزا غتخرج. فوقاش الطياره لو تروازيام جور سيتي ساندي. الطياره لقطر سيتي لاندي. دوكو انا باقي لي نهار الحد خاصني جو دوا نكون في المغرب. وما بغاوش يقطعوا لي من لوروب. دوكو قالوا لي خاصني نرجع للمغرب. صافي قلت ماشي مشكل غنقطع فول نهار الحد نرجع للمغرب نهار الحد. لقيت ان فول اللي كان نهار الحد غنمشي كان غينزل في مراكش. جو مغابيل كنت غنبات عند واحد صاحبتي وابخي غنشد الطريق لكازا وغنجمع حوايجي باسكو قطر فيها الصهد ولوروب فيها البرد في ديسمبر. دونك هذا يعني انا داي معايا حوايج الشتا وخصني نمشي نهز حوايج الصيف واحد الروينه. دوكو انا قديت البلان بحال هكا غنمشي للمغرب. غنمشي للدار غنلقى ديجا غنجمع حوايجي ديال قطر. ونهار الاثنين غنمشي للمطار كازا غنشد الطياره. هذا سيتي لو سيناريو بارفي. ايوا جا السيناريو اللي غيرون لي هادشي كامل. سيكو مني مشيت نهار الحد باش ناخذ الطياره صدموني انه سميتي ما كايناش في لا ليست. صافي المهم كانت واحد المغامره ديال انه كنبكي عليهم والو ما بغاوش يلقاو لي الحل. اون بلوس زعما كانوا سود ما عرفتش مالهم. زعما جو كون لي ايطاليين اي سون ادوغابل مي داك النهار ما عرفتش مالهم معايا. المهم ما بغاوش يعطيوني وقت حمقوني. انا في جيبي كانت عندي 5 اورو اللي بقات ليا من فرنسا ومن زعما من لوروب. وكنت جامعه قبل زعما مني عرفت ان موا قبل انا نمشي لقطر بديت كنجمع الفلوس لقطر. دوكو في اوتوتال كنت واحد 500 دولار ديال قطر مخبياها عندي باش اوكاو ما تعرف زعما نحتاجها تما ولا شي حاجه. دونك عندي هاد لي دو هذا. قلت لهم اوكي ماشي مشكل نقطع البيي ديالي. ملي مشيت نقطع لقيت البيي اكزاكتومون ب 500 دولار. واو. لا باش نقطع الطياره ديك الساعه وديك الساعه نمشي فيها اخر طياره كاينه باسكو ما كاين الطيارات الاخرين كلهم عامرين. وانا الفول الاخر عندي نهار 2 مع 5 د العشيه دونك انا خاصني نكون في المغرب. صافي انا وبيان سور اون فوا قالت لي كاينه الطياره كانت باقا لها 10 مينوت 10 مينوت زيد فوت. قلت لهم هاكي قلت عطينا غير البيه بغيت نمشي صافي. مشيت كنجري كتعرفوا داك الركابي ملي كيخواو عليك وانت كتجري بالخلعه. ركابي ما بقيتش كنحس بهم وانا كنجري. وصلت للسيكوريتي وقالوا لي لا تسني عندك شي حاجه في الباليزه. قلت لهم وديو الباليزه خليوني غير نمشي حالي. في الاخر مساكن حليت عطيتهم واحد لاطخوس كامله فيها لي برودوي لي شامبوان داكشي باش ما نهزاش معايا في الطياره باسكو نبغاو قد 10 مينوت للطياره ما كاينش الوقت باش نعاد ندفع لي فاليز.
ديكو غنطلعها معايا. اوغوزمون كانت شويه صغيره. المهم انا كنجري وكنبكي باقا عاقله، وكنسمعهم كيعيطوا لي سميتي في المطار. اون فوا وصلت للكيت كيقول لي البيس مشى. طحت لهم تما قلت لهم البس ما يمكنش يمشي. قلت لهم دابا خصني نكون في ديك الطياره. قلت لهم والله حطيت 500 دولار راه حماق لكم الا ما حطيتوني. مساكن شافوني في ديك الحاله كنبكي وكنتنخصص وما يجيبوا لي بس بوحديتي، وموقفين الطياره كامله على قبل انا باش نوصل ليها. المهم وصلت للطياره، دخلت لقيت كلشي جالس داير الصنطه كيتسنى لاله شيماء طلع. وبيان سور وانا عطيني اخر كرسي باسكو سيتي لو سول سياج اللي بقى. وكنبكي عرفتي ديك داخله الطياره، ديك الطياره كامله كنتمشى وكنا كنتنخصص وجهي كامل بالدموع. واحد الفضيحه. كنقول اوغوزمون ما كيعرفوني ما كنعرفهم. صافي مني وصلت، مني جلست بقيت كنبكي مسكينه. واحد لوطيس غادا جايه عليا بالشكلاط والماء. شويه كتبان لي الطياره 45 مينوت ونازله. فين نازله الشريفه؟ انا كل المغرب باقي ما وصلناش ليه. كان عندنا اسكال في باغي وانا ما فراسيش. انا حيت مني قطعت البيه ما سولتش داك الفول فين غادي. المهم عارفه انه غيوصل للمغرب. اسكال في باغي 10 د السوايع. دونك ما غنوصل للمغرب حتى لاندي مع ميدي، والطياره الاخرى عندي مع 5 د العشيه. وديك 10 د السوايع دوزت فيها العجب. تلاقيت مع وحدين كان عندهم لا دغوغ وكلات واحد البنت اوفر دوزات وسخفات، وبقيت جالسه معاها باش نعتقها وعيط لي بومبي. واحد الفضيحه. المهم ديك 10 سوايع دوز فيها مغامرات وحده اخرين. وانا وديك الباليزه وغاديين كندورو في داك المطار. صافي ابخي شديت الطياره جي ديال المغرب. وصلت اميدي. اوغوزمون مي بارون عيطت لهم قبل، قلت لهم عافاكم جمعوا لي لا فاليز كيف ما كان. المهم جيبوها لي للمطار. جو بوغي با نمشي للمحمديه وعاد نرجع. مي الحمد لله مون بيغ جا ورجعني للدار، دوشت وزيت لا فاليز ديالي وعاود رجعت للمطار. يعني جافي ان لابس دو طون دو 2 زور. اون فوا كنت في ديك الطياره اللي غادا لقطر نعست 8 السوايع. وانا لا بلاتي نعست 8 سوايع. هي الطياره فيها 8 سوايع. نعست ودرت الغيفي امينوي بلا عكز عليا. غادي عندي الفيديو. نط امينوي حيت سيتي لو 1 جانفي. وقفت وسط الطياره، خرجت داك الغدايد وبديت كنغني هابي نيو يير. الطياره كلشي ناعس مع 12 الليل وانا واقفه وسط الطياره. لو فجاه واحد لوطيس كتجري عندي قالت لي اش كديري؟ قلت لها بعدي مني. بعدي مني كنخرج هذاك الشيء كامل اللي دوزت في داك ليفون. وجلست راه عندي لا فيديو فريمون جلست نغني هابي نيو يير تخرجت داكشي ورجعت نعست. عرفتي كنقول ديال نط غنيت هابي نيو يير ديك 5 4 3 2 1 هابي نيو يير. رجعت نعست وداكشي اللي درت ورجعت زكريا نعست. عندك حق. that should be movie صراحة. هاد الاكسبيرينس اللي دوزتي عرفتي الحمد لله اللي في الاخر ربحتي. you deserve it. عرفتي قلت داك الربح اللي ربحت الحمد لله خرجت فيه غير داكشي اللي دوز. ولكن تقاتلت زعما فريمون تقاتلت. كون كانت اون تبارك الله بيرسون جو عليك مو دي كون سمحات. كون قال زعما بناقص انا مالي نبقى مع مي زامي غادا كنتسالى في لوروب بناقص ما نبقى. لا تقاتلت. تبارك الله عليك. دونك انا نقول لك الا كان عندك ان ميساج لشي واحد تقدر تذكر اسمه تقدر ما تذكروش، يعني اللي كان عنده الفضل في حياتك، شنو تقدر تقول هاد لا بيرسون؟ انا زعما اللي كان عندهم ان امباكت كبير في حياتي سي مي بارون. سي مي بارون باسكو هما اللي ديما شجعوني. هما اللي ديما زعما دفعوا بيا لقدام. en fait c'est deux c'est mes parents وصحابي اللي قراب ليا. اللي قراب ليا بزاف باسكو هما اللي ديما زعما واخا كان بينهم بارفو عندي كريزي ايدياز ولا باغا ندير اون افونتور وهذا كيمشيو معايا في الحماق ديالي كيشجعوني. ما فهمتي زعما كتلقاهم ديما هما اللي they cheer up for me في دي كونفيرونس اولا هما اللي they cheer up for me في البدايات ديالي كاملين. وحتى في لي ريزو سوسيو ديما زعما جو فهمتي زعما ديك القضيه ديال سي بور سا كو لو ميساج اللي كنقول للناس كاملين سي entourez-vous de gens positifs. C'est très important pour votre productivité. راه انا وليت كنامن بواحد الحاجه اي واحد نيجاتيف في حياتي جو لو باني زعما ما عندي ما ندير به في حياتي صافي. جو بريفير ريست افيك لي جون بوزيتيف لا يعطيوني دي لينيرجي بوزيتيف لا يمشيو معايا في الحماق ديالي. اي سي ان تروك كي تري امبورطون بور مو. دونك هذا زعما سي لو ميساج اللي نقدر نقول للناس بارابور ا ça. It's a very interesting question. هي كتسول how old are you؟ 24 ans. يلا درتها في مارس. او فات 24 درتها في لو 16 مارس ولو 16 مارس انا صار الكونفينمون. دونك بداو بيا انايا انت افتتحوا بيا ديروا لي كادو دانيفرسير سوربريز. دونك شكرا بزاف على قبول الدعوه ديالك، واستفدنا بزاف معاك في هذا الابيزود
وصراحة الموتيفيشن ديالك انسبيرتنا، ونتمنى نكونوا Avec grand plaisir, avec grand plaisir. بالعكس شرف ليا. ان شاء الله نتلاقاكم منين ان نسالي شاء هادشي الله ما كامل. تبارك معنا في الفواياج الهومانيتير ان شاء الله العام اللي ماجي، هذا ان العام اللي شاء كاين. الله avec plaisir. غير عرضوا عليا قولوا لي شي بغا نمشيو في النهار فلان فلاني نزيد نجي. عليك. شكرا بزاف، وكانت هذه هي الابيزود الخامسة ديال كافي اس دي اش. ان شاء الله نتلاقاكم في ابيزود جديدة مع ان انترفونون جديد حتى هو. و again thank you so much شيماء، والله ما سخيت بك صراحة، ساعة والله ما كافية لنا. ياك صافي اجي جلسي معايا في الدار. نيت انا فكرت نجي عندك ان شاء الله. يلا شكرا بزاف، بارك الله فيك، ميرسي، au merci revoir. beaucoup, au revoir, bye bye.